عليكم. اليوم طبعا راح اشرح لكم على خاصية ال tag او ال clan او guild يسموها عن طريق الموبايل او الجوال باللغات الثانية. طبعا اكيد تدرون انه ما تظهر ال server poster، انه تعرف سيرفرك. شلون تعرف سيرفرك انه بي tag او لا؟ ممكن ناس هو عندهم جوال او موبايل سيرفر بي tag، بس هو اصلا ما يدري انه بي او لا. okay، شلون راح تعرف وشلون راح تسوي سيرفرات clan؟ okay، شلون تجيب سيرفرات clan بدون ما تشتريهن بمليار او العدد؟ اول شي اشرح لكم شلون راح تظهرن. اذا عندك سيرفرات، راح تطب على كروم او جوجل وتسوي علامة تبويب جديدة، التصفح الخفي. okay، تدخل ديسكورد login، سجل حسابك وتبحث بسيرفراتك اذا كان بها الخاصية مال tag او لا. okay، طبعا كلكم تعرفون انه ال tag يحتاج له ثلاث بوستات، والالوان مال الاسم يحتاج له ثلاث بوستات. اكو مشكلة يعانون منها البعض، انه يجيب ثلاث بوستات بس ما يقدر يفعلها. ليش؟ هسه اقولك ليش. راح يتفعل level 1، تضغط على level 1، تضغط هنا، اشارة تطلع شلون الخط على الاشباس ال post، العفو، تضغطها تلغي البوستات. راح يجينك هنا البوستات تقريبا هنا. okay، من تلغيهن ما راح تقدر تفعل. هسه حلو حلو، زين. شلون راح نجيب السيرفر البي clan؟ اول شي راح تسوون سيرفرات جديدة، حساب جديد، العفو، تسوون حساب جديد وتسوون فد 100 سيرفر بيه، حسابين ثلاثة، كل حساب 100 سيرفر. طبيعي انه هو ال max مال ديسكورد 100 سيرفر اتوقع. من تسوون 100 سيرفر راح تدخلون مثل ما قلت لكم، يعني تنتظرون فد يوم، يعني 24 ساعة، وتطبون على المتصفح الخفي، تشوفون ال100 سيرفر، تضغطون عليهن اذا كان بيهم server post او لا. okay، بس هيج، يعني مو شغلة صعبة، ودي يبيعوها بأسعار ما شاء الله. وطبعا راح احط لكم رابط سيرفر سويته جديد، فعلت به الخاصيتين، ال tag clan اللي هو هذا ال alive الخماسي طبعا، ومعنى alive على قيد الحياة. تجون للسيرفر او اي مشكلة عندكم تعالوا تواصلوا وياي ديسكورد فقط. وهذا الفيديو لا غير، الشرح بسيط وقصير من غير المقاطع ال20 دقيقة اللي تدوخك. okay، وفي امان الله.